على خير طه، على خير. يوم لك صار حبيبي. على خير حبيبي، الله يخليك. الله يوم لك. الله يوم لك. على خير وعمارك ان شاء الله صغيرون صالح. انت اهلك يدرون بيك هنا؟ هذا من دق الباب. السلام عليكم، على الخير وعلى البركة. تفضل، مو مسحت يمين. يابا دير بالك عليها، ترى هاي التحفة مالتنا. انا قابل بايعها، انت شو تعود لها؟ انا اخوها السيف، بس دير بالك عليها، يعني مدلله والوحيده هاي ترى مالتنا. اقول لك انت قاعد يمها وانا راح اطلع. لا شلون انت غير زوج. اي راح تطلع، خلينا شوي. يلا استريح. بالخير. يلا. بالعافية. هذا ضوجنا اخوك. السلام عليكم، على الخير وعلى العافية. حبيبي طه تستاهل ان شاء الله. الله يوديك، بس انت قل لي منو كسر ضوجتونا احنا الوالدة بقلب انا خالها، وتدري انت الربا صعب وانا مربيها بيدي، يعني هاي هسه انا بايقها عندك يا خالي. يلا يعني عزيزه علي، حيل عزيزه علي، دير بالك عليها. يلا هاي بس انا راح بال عليها وما بايق. يلا حبيبي الله يخليك، اطلع بس لا ان شاء الله. خل الواحد ياخذ راحته. خلف ايش قاعد مخلفين؟ ما لي تجي مخلفين. طه على خير. عود الله لا يبارك فيك، خلونا واحد يرتاح. ليش؟ من انت؟ انا ابن عمها، جاي اقول لك اخر وحده بالعشيره عندنا. هسه من جمالها هي احمد والدك، خلينا نتونس. انا مسلمها بيدك بعد. يلا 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 اطلع برا. يلا يلا يلا. هاي بتكون خذوها، انت طالع طالع طالع. يلا يلا. رجعنا صايد حيدر، رجعتوها. هذا الوسط طه ماكو غيره، هو قدامه وسط. هذا الباب وسط، ما يفتح الباب ابد ابد ابد. طه وسط، شنو هاي الزبالة زابها ببابي؟ منو قال لك لازم الباب؟ انت دبيت. عيب عليك، ارتكاب جريمة، شنو مالي باب؟ انت دبيت، انا بابي حاله مال زبالة. وسط ذبني انت شيله، يعني وين ذبيت الباب؟ يعني انا اشيله فوقه. اي ذبيت، يلا شيله مالتك مو مالتك. تروح تروح غير مالتك، شنو يعني مو عيب عليك ما تستحي؟ جيران احنا يعني زبالة بالباب، يعني ماكو حاله مال زبالة؟ شنو اخذ؟ طه طه شنو هاي؟ لا هيك ماكو شيء. مشترك موبايل والله؟ اشتريت موبايل اي والله. على الخير وعلى البركة، Note 3. بس ما الواحد يدري بيه يعني انا مشتري. لا هاي صرك بالقهوة مال سلامان، لا تخاف لا تخاف. ما تقول لاي واحد. لا ما اقول لاي واحد. على الخير وعلى البركة. الله يبارك. بس منين مشتري؟ انا صار لي 4 سنين اشتغل ما عندي موبايل. بعد ما رايح راح تدري الناس، لازم تشهيره. لا لا ما اقول. بعد ما اوصيك تدري لاي واحد. يلا يا حبيبي طه. اليوم طه مشتري موبايل والله اللي شارك اليوم بعد. اللي خابر حسن. الو ها حسن شلونك؟ اقول لك انت وين؟ ها بالبيت. ولك هذا اليوم طه مشتري له موبايل والمنطقة قابه نار اليوم. روح لي يم الاسواق مال علاوه، هسه راح اروح عليه حتى نفضحه فضيحة الله اليوم. ماشي؟ يلا الله ياك. علاوي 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 علاوي، تقول حبيبي كذايا. ولك هذا طه اليوم مشتري له موبايل الفقر. طه الفقر؟ وصار لي انا 4 سنين اشتغل ما عندي موبايل. لك ناس انا سنين ادري ورطة. لك هذا ما عندي. منين جاب الفلوس؟ لك هذا فقر. السلام عليكم. حبيبي حسين. وين كان شكر؟ شكر شكر مو حليب. ضايق وضايق. والله واحد كان فقر ناس كيف بربي. يا واحد فقر خذا تليفون انا صار سنين بالمحل 1100 ما عندي. منو هذا؟ واحد اسمه طه، اسمه طه. اوه هذا طه مشودت لها كل هو فقر هذا. هو مصرف ربع هو دينار. فقر، منين جاب الموبايل؟ منين جاب الفلوس؟ فقر انا صار سنين بالمحل 1100 ما عندي. فقر ابو الفقر هذا. بس الفلوس الشكر. فايش جاب الفلوس؟ شنو عندك طه؟ سجل كفر. يلا خلاص. ايه هذا الموبايل الحلو هسه جبته، بس هذا شافاه هذا راح يشهرني بالمنطقة ادري. ايه شنو عاجل؟ عاجل عاجل عاجل، ورد الآن خبر أحد الأشخاص يشتري هاتف وهو لا يملك مال، هل هذا حقيقة أم كذبا؟ لك حتى بالاخبار نشرني، لك الله لا يعطيك، الله لا يوفق عائلتك، لك ان شاء الله الله يموت مرتك، لك شهرني بالمنطقة. ادري اول واحد انا اشتري موبايل، وين الطوش وين الطوش؟ الله لا ينطيك، لا ينطيك.